شفنا ان مع الوقت الطاقه اللي توفرات عطات لافونتاج للدماغ باش ولا كبير، وصل للحجم اللي كينوى عليه دابا 1350 سنتيمتر كوب. ولكن السؤال المهم هو علاش هاد الطاقه هذه مشات في التطور ديال الدماغ. العلماء ما متفقينش على سبب واحد، كيرجحوا بزاف د الفرضيات. اول حاجه هي المناخ اللي كان قاصح. التغييرات المناخيه كان عندها دور كبير، حيت الانسان هو اليوم عايش في الصحراء، نهار في الغابه، نهار في السافانا، مره البرد والثلج، مره الشمس كتحرق. هاد الظروف القاسيه فرضات على الانسان القديم يلقى حلول جديده باش يبقى عايش. ثاني حاجه التكيف مع البيئه. الموارد اللي كتوفرها البيئه كتبدل على حسب البلايصه اللي عايش فيها. اليوم عايش على الثمار، غدا عايش على الربيع، بعد غدا كيصيد شي حاجه، شي مره ما كيلقى والو، يقدر ياكل الحشرات، يقدر ياكل الدود. هذا التغير في البيئه حتى هو ضغط على الانسان باش يتكيف مع اي بيئه واي ظروف باش يبقى عايش. ثالث حاجه الانسان ضعيف جسديا، ما عندناش العضلات ديال الدب ولا ديال الفيل، ما عندناش النياب ديال السبع، ما عندناش السرعه ديال شي عتوقه ولا شي غزال ولا شي نمر، ما عندناش جناح باش نطيروا نهربوا من الخطر، وكنا عايشين في بيئات خطيره ومتنوعه. فهذا الضعف الجسدي فرض على الانسان انه تعاون معايا اخويا، فرض عليه التواصل، التعاون، يتحدوا بيناتهم باش يصيدوا مجموعين باش يتعاونوا على الاخطار. الشيء اللي كان واحد البدايه حقيقيه باش يطوروا اللغه باش يتفاهموا بيناتهم. هذا الضعف الجسدي حتى هو فرض عليه انه يعصر دماغه مزيان باش يصيب شي حاجه، شي سلاح، شي فاس، شي رمح، على حساب الموارد اللي عنده ديك الساعه. هادشي كله كيحتاج يعصر دماغه، يجبد مهارات عقليه. وفوق هادشي كامل العيش في مجموعات كبيره كيخلق منافسه اجتماعيه على المكانه، القياده، بنادم كيبغي يقول بك. هادشي كله زاد الحاجه لشي عقل اللي مريقل، اللي كيقدر يتادابتا. والقاعده البيولوجيه كتقول ان الجسم كيستثمر في العضو اللي كيعطيه اكبر عائد للاستثمار والبقاء. وبالنسبه للانسان هو الدماغ ديالنا كيستهلك بزاف ديال الطاقه، 20% بوحدو ديال الطاقه، واخا كيوجد غير 2% من الوزن ديال الجسم. هذا واحد الانفستيسمون كبير. الجسم ما غيديرش هذا الانفستيسمون كون كان كيشوفو خاوي، ولكن عارف ان الدماغ ديالنا هو اللي عاوننا على البقاء. بحال دابا الجسم ديالنا كون استثمر ديك الطاقه اللي موجوده، استثمرها في العضلات، تكون بحال شي غوريلا، ولكن غادي تبقى ضعيف قدام شي سبع ولا شي دب، غيشدك غيزنطك. ولكن ملي نستثمر لينا في الدماغ، هاد الشيء خلانا اننا نصاوبوا سلاحات، صاوب ليا شي رمح، صاوب ليا شي كالاشنيكوف. هاد الشيء تقدر تصيد به اي حيوان واخا يكون فيه 10 طن. ولكن في الطريق ديالنا للتطور راه كان هاد الانسان نياندرتال، كان دينيسوفا، كان الهومو إيريكتوس، كانوا بزاف ديال السلالات ديال الانسان. ولكن بقينا غير حنايا. فين هما صحابنا؟ فين هما العشرة القدام؟ هادو كاملين اختفاو، حنا اللي بقينا. علاش؟ كيفاش قدرنا نعوضوا جميع الانواع الاخرى ديال الانسان؟ العلماء عندهم جوج ديال النظريات. الاولى هي الملتي ريجيونال كونتينيوتي، واللي هي النظريه متعدده المناطق. هاد النظريه كتقول اننا خرجنا شحال هادي تقريبا 1,800,000 سنه دابا، وانتشرنا في اوروبا واسيا، وبقينا كنتطوروا محليا حتى وصلنا للهومو سابيان. السبب اللي ما خلاناش اننا نبقاو مفرقين لسلالات اخرين هو التزاوج. بحال هاد النظريه تقول لك ان كل شيء تزاوج بيناتهم، جين فلو. اذا هاد النظريه كتقول اننا تطورنا توازيا وتلاقينا جينيا بفضل التزاوج او لا التناكح.
النظريه الثانيه تتقول لك out of Africa، يعني اننا خرجنا كاملين من افريقيا. والفكره ديالها هي ان الانسان العاقل اللي هو احنا بن غير مؤخرا واحد 200 الف سنه، وهذه واحد 50 الف سنه هاجرنا لاوروبا واسيا. مني وصلنا لاوروبا واسيا درنا مجزره، اباده جماعيه، قتلنا جميع الانواع الاخرين ديال الانسان باش نبقاو غير بوحدنا. يعني النظريه ديال اوت اوف افريكا تتقول ان الانسان الحديث الهومو سابين عنده اصل افريقي، كاملين عندنا اصل افريقي، وهو الاصل ديال كاع البشر اللي كاينين اليوم. فعلى حسب الادله الاركيولوجيه التشريحيه والجينيه، اوت اوف افريكا هي اللي قريبه للحقيقه. بدينا من افريقيا، هاجرنا، ومن بعد درنا اباده جماعيه، وكاين شويه ديال التزاوج مع النياندرتال والدينيسوفا، ولكن الاساس افريقي مشترك. علاش كاين شويه ديال التزاوج؟ لان عند الاوروبيين والاسيويين كنلقاو عندهم ما بين 1 حتى 4% من الجينات ديال النياندرتال، ولكن الافارقه الاصليين عندهم 0% من الجينات ديال النياندرتال، لان التزاوج ولا التناكح وقع خارج القاره الافريقيه. هذا الرقم اللي كيبان صغير عنده واحد الاثر على الصفات ديال الاوروبيين والاسيويين. بحال دابا كاينين واحد الجينات اللي عند الاوروبيين والاسيويين واللي كاينين عند النياندرتال، منهم toll like receptors genes. هذه جينات كتلعب مقاومه ضد واحد الفيروسات بحال الانفلونزا، بحال المقاومه ديال البرد، بحال المقاومه ديال واحد البكتيريا منتشرين في اوروبا. هادشي عطاهم مقاومه حسن لشي امراض منتشرين في اوروبا والمناطق البارده واللي ما كايناش في افريقيا. كيف ما حتى الافارقه عندهم واحد الجينات مقاومه للملاريا ومقاومه لشي طفيليات كاينين غير في افريقيا. داكشي علاش الاوروبيين شي مره فاش كيمشيو لافريك خصهم ياخذوا الدواء ديال الملاريا ولا يديروا الفاكسين ديال الملاريا. حاجه اخرى، الجينات ديال النياندرتال خلات مثلا عند الاوروبيين انهم تكون عندهم واحد لابو اللي مفتوحه بالقين. علاش؟ لان لابو اللي مفتوحه كتمتص اشعه الشمس حسن، لانه في المناطق البارده الشمس قليله، فلابو اللي مفتوحه ولا البشره اللي بليقه ومفتوحه كتعاون الجسم باش انه يصيب فيتامين دي واخا الشمس غير قليله. على عكس لابو بحال ديالنا اللي كتكون سمراء ولا كحله كتمص اشعه الشمس بصعوبه. علاش؟ حيت الشمس عندنا موجوده في الافريق، خص لابو ديالنا عاوتاني تحمينا من الشمس اللي مطلطنا. فمثلا هذا راه كان سبب اللي عندهم لابو البيضاء باش انهم يصايبوا فيتامين دي، هادشي كيعطيهم مناعه اكثر، كيخلي لهم العظيمات ديالو قاصحين ضد هشاشات العظام. هادشي كيعني فرص كثر للبقاء. التطور ديما غادي يبغيك انك تبقى وتكاثر، هذا هو الهدف ديالو. فالخلاصه اليوم عند العلماء، فين اختفى النياندرتال؟ علاش هو اللي اختفى ولا الدينيسوفا وما اختفيناش حنايا؟ الجواب ما معروفش بالضبط، ولكن العلماء عندهم بعض الفرضيات. كيقول لك ممكن التكنولوجيا اللي كانت عند الانسان العاقل، دوك الادوات دوك الاسلحه اللي صايب قدرنا نحتكروا بهم الموارد المهمه، اولا اللغه والتنظيم الجماعي خلاتنا نتواصلوا ونكونوا منظمين اكثر، وحنايا مجموعات نتعاونوا مع بعضياتنا على الصيد وعلى البقاء وضد الاخطار. اولا ثالث حاجه المنافسه على الاراضي، نقدروا اننا نكونوا دفعنا الانواع الاخرين صحابنا النياندرتال والدينيسوفا انهم يعيشوا في شي مناطق عيانين هامشيين فقيرين للموارد، وحنا دبرنا على راسنا في الاراضي اللي مزيانه وغنيه وفيها الموارد. اولا الاحتمال الاخر واللي وارد هو انه قتلناهم مباشره باسلحه طورناهم. فالخلاصه العلم مازال ما حسمش، مازال ما عرفش بالضبط شنو اللي وقع في التاريخ ديال الانسان، ولكن
التقدم في الادوات العلميه، الجينات او الاثار يقدر يعطينا شي جواب واضح في المستقبل. هادشي اللي كاين في هاد الحلقه الجايه غادي ندخلوا في العامر اللي هو علم النفس التطوري. هذه كانت مقدمه. الكتاب راه كيهضر على العلم النفس التطوري، ما كيهضرش على التطور الجسدي. فالحلقات الجايين غادي يكونوا علاوه. وانا صراحه كنقرا في هذا الكتاب وكنبقى نقول او هادشي علاش حنا كنديروا بحال هكا، هادشي علاش هاد التصرف جاي من هاد القضيه، هادشي علاش هاد الصيفه جايه من هاد البيئه اللي كنا عايشين فيها. anyway هادشي اللي كاين. نتلاقاكم في الحلقه الجايه. السلام عليكم ان شاء الله.